داير ندير فيديو تليفون عبز، غلطه شغل شعلت la cam دخل direct. فاهم؟ قلت لك الموضوع تاع اليوم بغيت نحكي لكم على السلبيه. حنا عندنا ثقافة تاع السلبيه، راه كاين مشكل كبير على بالك. كي راه كاين جيل ولا اجيال غرسوا لهم هاد الطاقة هذه négative. الناس قاع تهضر غير négatif، مركزين غير على السلبيات، غير ال critique شنو. ايوا كاين صحابك الصغار كيزيدوا، واحد كيكون صغير يزيد في المجتمع يتاثر بهاد l'énergie. تحير على بالك، كاين ناس تلقاهم زعما bien عباك. bon ما نقولكش في l'Algérie الناس تموت بالجوع، الناس قاع تاكل في l'Algérie على كل حال، عندك ولا ما عندكش. بصح كاين ناس quand même، كاين ناس زعما غير باش يضمن عشاء زعما يشقى. كاين اللي خدامين، كاين اللي يخدم في البنيان، كاين اللي تلقاه يخدم خدمة زعما ما يخلصش بزاف زعما. هذا زعما كي يشكي ولا يقول لك زعما يكون شوية négatif، تحسن عاونو، تقول راه يشقى وما ماشي لاحق مسكين، ما يلحقش زعما دراهم ما يكفوش. بصح des fois تلقى ناس عنده كاع الاولويات، عنده دار، عنده transport، عنده l'auto، تلقى عنده des fois تلقى عنده business، ولا تلقاه يخدم خدمة مليحه، وتلقاه كاين même des cadres عبال كاين اطارات انا نهضر معاهم، des fois يهضر لك négatif زعما يقول لك بنانوك زعما comédien زعما ما على بالوش، اللي بالك يتبان لهم libre d'esprit منا. شغل يقولوا لي حوايج انا des fois شغل نتخلع، نقول زعما واحد خدام مسكين maçon ولا ما لحقش ولا الخدمه، ولا واحد يخدم زعما عند روحو. des fois تجيب هذوك اللي مساكين يبريكولو، كاين اللي عايشين غير bricole، كاين اللي ما عنده لا chômage لا اعانه لا والو، فاهم؟ هذاك تتفهمها. بصح واحد عنده يشكي، تلقاه خدام كلشي يشكي، يقول لك انا كون تجيني la chance ما نقعدش كاع في هاد البلاد. تسمع، مانيش نقول زعما الانسان ما يقدرش يكون négatif، ما لازمش يكون négatif كاع حياته. كاين des moments واحد يطيح له moral، بصح تسمعها 90% الناس تركز غير على ال négatif. انا مانيش نهضر على روحي انا ولا عليكم نتوما الكبار هادو، راني نهضر على الصغار، les jeunes، c'est-à-dire صغار طالع للدنيا، كي تغرسلو négatif تحطمو psychologiquement، تحطمو، يولي عايش حياة sans espoir. c'est-à-dire ملي يبدا يخمم غير يكبر شوية يبدا يخدم مخو، تجي هذاك العقدة تاع يهرب، c'est-à-dire داير باش يهرب من البلاد هذه. هذه لازم جماعة الناس هذو اللي زعما لاعبينها مفكرين قارئين ويشتيو يديروا علم الاجتماع وعلم النفس وكل شيء، لازم لها حل، لازم توعيه، لازم اعاده تلقين ولا اعاده تكوين الفكر تاع les jeunes. لازم نخمو في باش نبدلوا هذه العقلية تاع السلبيات. des fois تلقى ناس تلقاه ما يدير والو، ما يخدم ما والو، لابس غاية، عايش غايه، تلقاه عايش مع والديه نقولوا، ولا fait aucun effort، عايش غير دور واقف في الحومه هكا يعس في الغاشي ويعيط ومنا يجي وياكل، وكل يوم كل يوم يتقهوى الصباح ويفطر ويتعشى كل يوم، عنده لابس bien، تلقاه هي négatif. Généralement les jeunes، les vieux كيف كيف، normal vieux مازال كيما نقولوا البركه، تلقاه normal عايش، عنده retraite ولا بكري دار شوية دراهم مخبيهم، عنده دار ولا نقولوا عنده ارض، ولا تلقاه يريح ويهضر غير négatif. Donc عبالك هذا c'est un danger اكثر من ال danger تاع عدو هكا باين خارجي جاي يحاربك. وهذه ما صراتش غير اليوم، هذه انا ملي نعقل، ملي زدت، ملي بديت نخمم، هذه العقلية négative ولات شغل ثقافة عند l'Algérien تاع يشوف كلشي négatif. كي يكون في بلادو، زعما كي يكونوا في الخارج يولوا يتبدلوا. نحكي لك على ال côté l'effet psychologique تاعها. مش نقول لك ما كاش مشاكل ولا، بصح كي تتكون عندك عقلية تولي حاجة زعما بديهيه، يولوا الناس يخموها بلا jamais يسيو يبدلوا هذيك العقليه، تولي له الروتين. بعد هذاك l'enfant اللي الصغير يسمعها يكبر بها، هو كي يكبر يغرسها في ولادو، راهي صاريه depuis des années des années. هذه لازم لها solution، راك فاهم؟ c'est-à-dire كاين ناس، شوف par exemple اطفال اللي في فلسطين par exemple، شوف la différence. هذاك l'enfant كي يزيد زعما في كون يسيب يقول لكم كاع ما زدتش، راك فاهم؟ زيد مستعمرين زعما الموت حاجة عادي، زعما قادر تموت أي لحظة، كون زعما ما تسمحش في حقك. ايوا وجايين positif، علاش؟ parce que عقلية، هذيك العقلية المقاومة. حنايا استعمرونا قرون، فرنسا قرن 30 عام، وزيد قبل ثاني أتراك قعدوا عندنا. تقدر الساعة هذاك تقدر تعتبرو ماشي استعمار نقولو، بصح كانت شغل حماية، شغل هو يديسيدي، هو يحكم فيك زعما politiquement. هذيك ثاني ما كناش زعما أحرار من كانوا أتراك. بصح هادوك كاع les générations جدودنا هادوك اللي عاشوا كاع هذاك الوقت كانت عندهم عقلية العكس، pourtant كانوا في la merde، بصح كانوا positifs، عندهم هذاك l'esprit تاع المقاومة، مقاوم، la résistance، c'est-à-dire ما نطيحوش malgré المشاكل، ريقلوا المشاكل، نلقوا لهم حلول، بصح ركزوا على ال positif، راك فاهم؟ البتاتي طاحت عليه زنكا. كاين l'énergie تاع الشواطين، des fois ما يبغوش الشواطين l'énergie تاعهم، ما يبغوش يسمعوا حاجة constructive. او الناس تولي تخمم كاع négatif، تولي une énergie satanique، اقسم بالله البركة شغل تنقص، يولوا يكثروا المشاكل. بصح يقول لك تفاؤل، تفاؤل. راك 99% تاع المشاكل تاعنا حنا les Algériens يصراونا، quel que soit مشاكل معنوية ولا مادية، 99% الأسباب تاعها هذيك العقلية négative، هذيك l'angle ولا l'approche négative. Parce que كي يكون عندك négatif تولي كلش، même الحلول اللي تخمم فيها c'est des حلول négatives extrémistes كيما نقولوا، كي شغل زعما تجيب ولا تغيب. بصح كي تكون positif، اولا ما تتقلقش في les décisions، وثانيا عندك بزاف les options باش تلقى حلول، parce que ماكش مقلق، بصح ماكش négatif، parce que حاجة négative دير la pression. اي كيف انت راك باغي تعيش bien، انت راك حي ماكش ميت. قلت لك كاين ناس غير زاد تكلمت رصاصه، كاين اللي ما كاين مسكين غير زاد مات، ضربوهم بدرون ولا بصاروخ. عطيتكم l'exemple تاع فلسطين، كاين بلايص اخرين تاني، كاين اللي بلدان الماكلة مكاش. شوف سوريا مثلا، لبنان par exemple، قطعوا لك l'électricité des fois 7 ايام 10 ايام. تخيل حنا des fois غير ما يجي نهار ما يجيش نهار نشكو من، كاين ناس مكاش الماء كاع، حصار. شوف غزة par exemple، مبلعين عليهم حصار. هادو غير des exemples. وكاين بلدان اخرى في امريكا اللاتينية par exemple اللي داروا لهم الحصار. حنا ما نطالعوش بزاف على واش يصرا في هذيك الجهه، بصح المشاكل مهما كانت واش يهزمها؟ تهزمها la résistance. Résistance لازم لها الصبر. الصبر c'est quoi؟ الصبر ماشي la patience، الصبر c'est l'endurance، endurance. زعما هي à peu près هي كيما هي تقدر تقول synonyme القريب لل résistance، parce que باش تريزيستي لازم t'endurer، t'encaisser كيما نقولو حنايا، كيما boxeur، un grand boxeur. ماشي اللي يعرف يضرب يطيح الغاشي. Un grand boxeur اللي يعرف اللي encaisser، c'est-à-dire يحمل الضرب، parce que اللي تضرب فيه هو يحمل ما يطيحش. Donc هذاك اللي راه يضرب راه يستعمل بزاف l'énergie، يسمى هذاك faible. هذه هي l'endurance، parce que المشاكل مهما يكونوا زعما كبار، انت مادامك ت résister، مادام هذاك الكبر تاع المشكل يصغر، راك فاهم؟ طاطو راه يعيط لي باش نقصر معاه. هاي طاطو، طاطو مالك؟ هي سلام. في 50 سنة هيك طاطو، عبالك تعيط لي، عبالك كاين اللي حاسب الكلب يهدر كيفنا. الكلب كي الهضرة تاع الكلب، c'est quoi؟ هذاك الحيوانات كاع عندهم الهضرة تاعهم. الزاوش يغني، الكلب ينبح، الحمار حاشاكم ينهك، حاشاكم ذا الحمار. عندك فرحان طاطون. حيوان عنده اللغة تاعو. كلب كي ينبح، c'est pas forcément راه راح يعض واحد ولا هو، c'est son langage. Des fois راه ينبح، راه يقول لك حاجة ارواح، ولا راه يقول يخبر فيك حاجة، فاهم؟ حنا كاين عندنا شغل كاين ناس بزاف يحسبوا الكلب كي ينبح زعما راه راح ي attaquer. ها باتو، انت كنت عيط لك، سمعتني؟ قلت لي ارواح صار معايا شي. كاين la solitude.